او يكونيكتي الهندي ويكونتاكتي في الهند. Troisième fois نركب في الترامواي. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم انا في واحد البلاصة واسمها، اصبروا تشوفوا نقرب شويه، اي دبزه صاريه عباكم Alger Centre صاري العجب. يا ها ها ها، روح نصوروا، هم يتضاربوا، اصبروا، او يضرب فيها واقيلا. ايه دو تاع الاخرين راستيه، هاي دبزه دبزه. والله زهركم زهركم الدبزه هاي صاريه. فيديو في اليوتيوب. لا لا، المهم كيما راكم تشوفوا انا نستناو في 11 باش يجي راستيه باش نروحوا لباب الزوار. الله غالب ماشي انا، هما. زهركم. كيما راكم تشوفوا بلاصة شباب بزاف، يا ديور تاع فرنسا، بلاصة شباب بزاف. انا نستناو في الكار وانا نتفرجوا في الدبزه باينة حاله، ودوك شوية نعاودو نولو. انا رايحين للكارفور، نسيت باش نقول لكم، انا رايحين للكارفور. نروحو ندورو لتما ناكلو pâtisserie، غير ما لا تبعوا وعندكم ما تشوفوا غير الضحك والهبال comme toujours. تشوفوا الخريطة تاع يعيطوا baie d'Alger ياك. دوك نزوميو شوية، هايديك الحراش، جسر قسنطينه، القبة، هاي ليك حراش الواسط، دار البيضاء، باب الزوار، تسمى رويبه. وهذه شغل vision تاعها برك كبيرة واقيلا. تشوفوا رانا في الطريق، انا قريب ما نوصلوا للكارفور هدايا. انا فوق l'autoroute هذه يعيطوا له ال pont تاع الزوار، راكم تشوفوا. كاين ترامواي هنايا يجوز علينا، بلاصة بزاف شابه. اصبروا نحكموا بيدي وراه الجامع الاعظم، اصبر. وراه هكذايا واقيلا هذا هو، هذا هو. وهادو هذوك ثلاث باطيمات، ما تبداوش تضحكوا عليه، نحكي لكم واحد الحكاية. اللي لعبت فيه بيونه مع الهوار تاع ناس ملاح سيتي، عن بالي قديم بزاف، انا ديتكم بكري. يا اخي ومن بعد هو زاد عليها المرض ملكه الجمال وكاع، ومن بعد يا اخي هي بدلت وجهها. المهم روحوا شوفوا هذاك تاع الناس ملاح سيتي. المهم هذاك فيلم شباب بزاف، تما لعبوهم لك ثلاثة باطيمات. ومعايا صاحبي كما كنتم تشوفوا رانا قريب ما نوصلوا. قريب ما تحسني، راكم تشوفوا رانا رايحين ال centre commercial هذا تاع الكارفور. كلشي يكون فارغ. كما كنتم تشوفوا دخلنا هنا نكومونديو. حنا كوموندينا هذا spécial هذا. انا شغل كي ناكل البصل شغل يجيني يابس ما نحملوش، c'est que انا فيا طبيعة ما نحبش كاع البصل. واقيلا حنشروهم هنايا ونروحوا من بعدا ندوهم معانا حتى الكارفور ناكلوهم لتما، خاطر تما عندهم قاعدة هايلة. لا لا حب هو ياكل هنا، دوكا واش راح نديرو؟ كيما كنتو تشوفوا شرينا كانيطه تاع كازوز، حنا ما نشروش من عند الحانوت هذاك اللي يبيع الساندويتش، خاطر على بالكم باللي اذا دير 6000 يبيع 12000 هكذا تسقى منا اقل. ودوكا نستناو حتى وين يوجد لنا الحالة ومن بعد نوري لكم les plats. شوفوا انا كوموندينا واحد spécial في الكاشير، ما على باليش شنو، الطماطم، الشلاطه، viande hachée تاعو فيه بصل، تاعي ما فيهش، ما نحبش البصل. بنا ماشي fort بزاف بصح بنين. نقي الشباب، نقي بنا. نعم نقي bien sûr، شي كما اللي جزنا عليهم من قبل كارثة. نتايا. شو خاطي قنطيطه. حول ندخل. في كاشير. عباك شنو هذه اللي طلعت؟ واحد من قبل ويجوز عليا ويخسر. يا خواني فيلمي في روحي ناكل شغل راني ندير حاجة كبيرة. ما عجبتكش ما تشوفنيش. هذه تاع اليوتيوب والله قابلوا عباد الله يعيو الله يعيو، surtout في الجزائر معمرة بهم. ناكلوا بصحتي. اوه بنا عندكم مانيش نشهي فيكم. صبر دوك نوريكم بلاكه تاع 600 متر على هاوليك. شوفوا 600 متر. رانا وصلنا سيدي سنتر، قالوا لي ما تصورش لداخل. ما كنت تشوف انا وصلنا لاخر ستار. انا toujours اذا جيت الكارفور ولا لازم نصور. هذا وتشوفوا اذا فيصل ما جابش واحد هكذا في الازرق. تليفوني هاولي. ما يحبوش الناس كي نصورهم. كاين حتى انا نشري تاع بوينو بلا كيت كات دير 30000. ايه هادو زادو جابوهم جداد. انا نشري هادي. هو يجي قول والله وجهك. كما كنتوا تشوفوا هنايا يبيعوا اكلات تقليدية تاع اسطنبول، fort بزاف، عندهم كنافه، عندهم مختلف الاكلات التقليدية كما كنتوا تشوفوا هنايا. ما يبيعوش غالي بزاف. هنا تجو تضربوا اكلات تقليدية، ما ياكلوا déjà الناس برا، ما يحبوش يصوروا. واسمو سيزار اسطنبول. هاوليك حاله عندكم كلش هنا. قالت لكم تبيع شغل بالميزان، زعما تقطع لكم morceau وتوزنه لكم. كما كنتوا تشوفوا هنا 200,000 للكيلو. على حساب زعما الحبة تخرج بالك 20,000 10,000 على حساب 100 غرام 20,000. يعطيك الصحة. تحبوا تجوا مرحبا بكم، هنا يبيعوا كلش. السلام عليكم. اعطينا واحد بوينو. كاين هذاك اللي لهيها، اصبروا هذا مازال ما سيتوش. موس هذا ماشي. واقيلا صح موس مكتوب فيها. 35000. بوينو. اوه بنا. هاي قرعتي تاع الماء اللي ما قبلتش شقيت على جالها. شوفوا شحال بقاو لي 8000. الاخر ثاني تاوي عاند او connecté الهندي او contacté في الهند. هذوك من السياسة تاع الهند، مثلا يشوفوا فيا ويحبوا كوشي والجماعة. هاي هنديه قالت لكم مرحبا بك. Indian restaurant. واو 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 وش صراتكم؟ الصبر خلوني نستمتع. ضرب عامين وهو يكمل. الصبر دوك تشوفوها كي تدخل في فمك. بنا تاع بوينو. انا انصحكم اذا جيتوا تشرو روحوا تشرو تاع بوينو. بنة الشيكولا تاع الصح. حتى بوينو من الفوق. لا لا، دوك نوريكم واحد العفسة. راكو تشوفوا في واحد الكاطو من تحت، هذاك البني يبان شغل شيكولا، هذاك الكاطو هو البنين كاع. او حاله كاين اللي يجوا هنا يقراو، ايه ما ياكلهاش دوكا، عباك بلي دوبلك في ال car. هذا الكاطو راكو تشوفوا فيه، هذا هو البنه. ما انا من بعد نديها في الباطل. كيما كنتو تشوفوا رانا فريناها الحمد لله، انا خرجنا من ال centre ودوك انا مولي للدار. هاو troisième fois نركب في الترامواي. كيما كنتو تشوفوا راني عيان. حبطنا لتما، بدلنا ترامواي. عبالكم بلي ترامواي ماشي لازم زعما تخلص وتعاود تخلص، فهمتوا؟ تخلص خطره واقيلا تشد لك journée على حساب راجل واش قال لنا، راح يسقسي البوليسي. المهم فهمتوا. هذه هي. دوكا نروحوا هاوليك تاع ياسر. شكرا على مشاهدة الفيديو، ونراكم في فيديو قادم، ومازال نزيدو نروحو بلاصة وحدة أخرى خير وخير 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 وخير، ومع فيصل عندكم تشوفوا بالك مع personnage جديد. أو فهمني.